اهلا بكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة ل Let's Play The Evil Within. اول حاجة كما تشوفوا عملت fix بشكل barre الكحول من الفوق واللوطة يتنحى، donc التصويرة توا اكبر وكل شيء اكبر توا يظهر. bon، شو عملنا نحن في الحلقة اللي فاتت؟ كنت تفكروا فك الغابة لقينا المراية وهبطنا لهنا، هبطنا فك الواحد الكرسي اللي يهبط في مخنا، ما ندري شنو، ما نعرفش شنو بالضبط. mais تو عملنا save، وين نمشي تو ما نعرفش، مانيش sûr. باش نشوف نجم نمشي لنا، نمشي لك المراية هيك زعما، ها باش نشوف. ترى رجعنا مرة أخرى، الباب مسكر، فما موسيقى، ما نجموش نخرجوا به، لازم نرجعوا. مالا نتصور لازم نرجع. نعاود نقعد في الكرسي. ترى اش فما؟ لا هاي فما واحد اخر. شو حكايتهم المرايات بتاعهم؟ مراية مش مرايات. upgrade، نحنا عندنا 500، قلنا لازمنا نجملو اكثر شوي. ليه ندخلو لنا. اباي نفس هاي تحل الباب. كيف قلنا نضربو هكا بال F. به نواصلوا. مالا الموسيقى منين جاية؟ مانيش عارف بالله منين جاية الموسيقى. حاسين نكملو طول. واحدة أخرى، تقوليش فما واحدة أخرى. أو تخلفة في وسطها، هذا يدق عليه، هذا نعطيه headshot. Control space. او هي مسكني وانا ماشيلو باش نقتلو headshot. درا شنو control space يا معلم. نحرقوه. استنى شنو الفايدة هي كي نحرقوه؟ نسيت والله نسيت. نسيت ندخلو لنا، لازمنا مفتاح. لا تتحل. فما زومبي لنا ولا فما عبد؟ ترى فما حد فصاع من الشباك. تقوليش لسلي ولا شو اسمها هي. به دخلت وراها شوي. اش بيه؟ تعب في ساعة يخليهم له. يا عمل جارية صغيرة تعب صحيح. به معلم تقوليش مقبرة هذيا ولا ودي خلنا ندخل، ودي خلنا ندخل، خلنا ندخل. حل الباب. مش حاب. شنية هذه الساعة؟ به كيف قلنا نحنا نجمو نحلوهم البيبان بال E ولا ديما ننسى، مانيش عارف حتى. هكا هكا نحلو ولا juste نتعدى؟ ما نعرفش. هو يدز فيا فرد مرة. باهي استنى وين باش نمشيو نحنا تو؟ بالك كي نضربوها. لا نضربوها. أوبي تسكرت يا تسكرت تسكرت. Hey, are you guys from around here? I don't know where. Can't go on. يا معلم، hold distance. به، استنى، شنية هذه؟ keep دبوزة. أوه! اوي، headshot. وينو الحلوف الاخر؟ مازال حي. شو حكايته هذا؟ مات زعما؟ حتى هذا رجع يح باش نهبل، ما عادش عندي كرتوش، نقعد نضرب فيه بالطلب كله بالطلب. وليه يا ربع كراتش؟ زعما مات؟ والله ما نكسب. مات normalement مات. باهي، 4 كراتش يا معلم. ندخلوا للدار هذه، اش فما فيها زعما؟ تتحلش ولا تتحل؟ نجم ندخلها؟ نجمش. نجم ندخل. الموسيقى تبدلت. اش فما زعما؟ واللي هي 5 وقيت باش نحرقوا لو انا حرق فيهم، انا مانيش عارف. bon، على الاقل تضويل الدنيا شوية. زريقة، كيفاه نزرق انا؟ نسيت كيفاه كنحلك l'inventaire. نسيت والله، نسيت كيف نحل l'inventaire. Q Q الوحدة لامبة، M T E، والله نسيت. خلينا نشوفو في l'option. Option، controls، استنى، M M M M M M M M، sprint، reload، inventory، V. هات هذه زرق مريكل بخلاف. عنا فرد نحطوه في الهاي غادي. وش اخر؟ يا عنا كان فرد، نحن عنا كان فرد بر normal. اما الكرتوش منين جاي يا اخي؟ هزيناه من غادي. عليه له. اي اي اي، مزمر عليا. مدام لازمني نتخبى، مزمر علينا، مزمر علينا. مدام لازم نتخبى. شنيا الدار هذي؟ شطر دار مش حتى دار. منا مسكرة ولا شو حكايتها؟ لولا منا الخزان. كيف نتعدى هذوما؟ هكا لازم. به نكملوا مالا. الدار هاي طلعت فيها كان شوية كرتوش، حكاية فارغة. اوه، زومبي اخر. يا حلوف، زومبي هكا ولا عبد؟ نخاف يطلع checkpoint. باهي جو، خليه يعمل save قبل ما نتعدى. عبد ولا زومبي هذا؟ والله ماني عارف. ها ضربني والله، ضربني حلوف. وضيعت 100 كرتوش في جرته. من الاخر دخلت عليه بالبونية الزح. به نلقاش في الدار هذه شوية. والله دبوزة ما به. شوية وقيد، شوية كرتوش. الوقيد وفاه يا اخي، 5 maximum وقيد. سكر الضوء بالك نجم نخطفوه. عنده عينين في راسه التالي هذا. ما خطفتوش. ايوه هك. طب مازال حي هو. Bon en fait ما يكون عمره ما يكون حي vraiment، خاطر زومبي هو en fait. اما به نكملو تو واحد اخر. هبطت في واحدة. اوه وقعت فيها. اللي بعدها تحرق صحيح. وقعت هاتي. يا حلنا شعلة تحريقة فرد مرة. ترى نشوفه في الدار فماش كرتوش. الدبابس شنو ندباهم؟ فما فخ لازمني نتخبى منه. فماش كرتوش، لازمني كرتوش خاطر مازالوا عندي 3 كهو. ضيعت فك الحلو في الاخر، ضيعت 100,000 كرتوش. به منا ما فما شيء، منا ما فما شيء. لنا فما حكاية، يطلعش فما فخ ولا حكاية. زريقة. به جو نزرقو زريقة. فش فش. به نمشيو منا دبوزة مرة أخرى. شنو ندباهم الدبابز؟ ماش كرتوش، شو ماش كرتوش. مانيش حتى عارف وين احنا تواصلا. جملة في غابة وقريبة ماكل وين عملنا l'accident هذاك. اش نتفكر لنا فما الواحد لازمني نرد بالي. نجمش نعمل لها désarme. نجم باش ما يا وليه. لقينا شوية واحد مخ، شوية مية متاع مخ. نحاولوا نخطفوه. تو صحيح. به نحرقوها normalement. نعرفش بيني نحرق فهم الكل، نعرفش شنو هي الفايدة بالرسم تاع اللي نحرق فهم. نعرفش حتى لو نحرق فهم شي ظلمة لنا ولا بحر لنا. فانا بلاد نحنا اصلا امريكا. باهي كملوا منا. نرد بالي يطلع فما فخ ولا حكاية على الكلمة. ريتا ما يتشافش في الظلام. لا في الظلام يتشاف خير. به يا يعطينا واحد matériel ولا ما نعرفش شنو. يا معلم في البلايص الكل يا اخي. بار normal البلايص كل. علاش ليه؟ باهي لنا شطرها محروق، ما نتصورش كان فما حكاية. باهي لنا تعدينا صي. باهي نكملو من هنا. ما الكرتوش مازال ما عندناش. لو انا حرق فيه هذا نحرقهم زعما ولا نخلي؟ لو انا حرق فيه. ريت كيف. فك عليك فك عليك. سيب سيب الواحد سيب. يا حباني يا حقني حرق. وينو الاخر؟ ديما الفرد هذا خرا ما ينفعش. وليه يزرق؟ هاي يزرق فيسا هاي. اوه ما كرتوش. مشكلة الكرتوش هذا. صح. شبيه دربك؟ اوه ذي سلاندر بالرسمي تو باش تولي. نعم الله عليك. checkpoint باهي الحمد لله هذاك المهم. يا باي شو كيف عمل لي يا معلم؟ ما فماش حتى شنيا هالحس؟ شنو هاك؟ ما نعرفش. آي راسي. ادخل الدار هذه فيس. شوية soup بس تراه نشوفو في نجمو نكسروها ما نجموش. عندي 3 كراتش راهو كيفاه باش نقتلهم هاكم الكل. Good God. Good God والله. That's right. Just keep doing what you're doing. ذاك كيف باش نتعدى عليه؟ لنا فما حريقة غادي القنطرة باهي ذوما فتناهم غادي مازال واحد ولا أكثر نعرفش والله لا نعرف. يشلق بينا زعما منا ما نجموش نمشي. شنو نعملو هذايا تو؟ ندورلو من التالي ونقتلو ولا نتعدى direct؟ اجري يا حبان يجري يا شنيا ذي يا اخي. فانا عام نحنا حرب وحده. يا حباني يا كملنا chapitre يا معلم، كملنا chapitre الحمد لله. يا من الاخر توا لحم شوك كالعادة. به نعمل save game. لا new slot Claws of the Horde. ساعة لعبنا توا فات. به ما لا بالنسبة للحلقة هذه يزي عملنا حلقة تو تحفونا ان شاء الله تكون عجبتكم، وكان عجبتكم خليوا لي commentaire bien sûr. كان تحبوا تاخذوا اللعبة ال lien bien sûr في ال description. ومع هذا الكلام انقل لكم الى اللقاء بسلامة، وان شاء الله نتقابلوا في الحلقة الجاية.